السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي حجيبة علام. اليوم غنحضر معكم هاد الوصفة ديال ليموناد بالليمون والحامض طبيعية، وكنتمنى منكم تجربوها. راه كتجي غزالة البنات بالمذاق ديالها. نتمنى منكم تجربوها، ولا عجباتكم ما تنسوش تشاركوا معايا في القناة ديالي، دعموني باللايك ديالكم. ودابا البنات غندوزو للمقادير وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. هادو هما المقادير باش غنوجدوا العصير ديالنا. كاين هنا 2 حامضات بالقشور ديالهم، وبعد ما درناهم في المجمد تجمدوا مزيان. وهنايا 3 ليمونات مقشرين وليمونه بالقشور ديالها، كلهم كانوا في المجمد. هاد المقادير كلها حسب كيلو ما بين الحامض والليمون. وغادي نشدوا هذاك الحامض ونحكوه في هاد الحكاكه الغليظه هادي بقشرتها بكل شيء لهاد الحامضه. هاد العصير البنات كيجي بحال الشكل ديال المناضه، ليموناد كيتسمى. صعيب كيكون مثلج شويه، كيكون صعيب شويه في الحكام، ولكن هذه هي الوصفه، ما عندنا ما غنديرو، غادي نصبروا شويه. وبعد ما حكينا الحامض ديالنا غنعاودو نحكو هذيك الليمونه اللي بقشورها حتى هي. هانتوما البنات غنحكو غير الفوقانيه، وهاد البيضه ما نحكوهاش، غنحاولوا نحيدوها حيت كتكون مره شويه. هانتوما البنات بعد ما حكينا ديك القشره تاع داك الليمون نبداو نحكو في الليمون.
ودابا البنات بعد ما كملنا الحكان ديال هاد الليمون والحامض ديالنا، غنجيبو الكوكو وغنديرو فيه داك الليمون اللي حكينا مع الحامض، وغنزيدو فيها حساب نص لتر ديال الماء اللي غادي يطيب فيه، حيت من بعد ملي غادي نصفيه وغنزيدو فيه الماء. غادي دابا نردوه فوق البوطه يطيب شي ربع ساعه بحال هكاك، وعاد نطفيو عليه البوطه، ومن بعد نتلاقاو نكملوا التحضير ديال هذه الوصفه. البنات بعد ما طيبناه ربع ساعه غادي نصفيو في هذا الصفاي رقيق. ها هو الصفاي كيكون رقيق ما يدوز حتى شي حاجه. بسم الله. وغادي نزيدو عليه الماء بارد، وعلى فكره البنات ملي تبغوا تردوه فوق البوطه ما خاصش العافيه تكون مجهده حيت كيفيض. نزيدو شويه الماء. هاد المقادير اللي درتها البنات كيخرجوا حساب 3 لتر تاع الماء، يطرو كيطيب فيه وجوج يطرو كيتزادوا من بعد الطياب. بعد ما صفيناها البنات على هذا الشكل غنزيدو السكر على حساب الذوق، كاين اللي كيبغي حلو كاين اللي كيبغي يكون ناقص. وبعد ما يبرد واحد شويه البنات عاد نديروه في القراعي ونديروه في الثلاجه حتى يبرد، وعاد نقدموه ومن بعد غنشوفوا النتيجه. هانتوما البنات هذه هي النتيجه النهائيه ديال هاد الوصفه ديال اليوم. راه كيجي زوين وطبيعي، ونتمنى منكم تجربوا، ولا عجباتكم ما تنسوش تشاركوا معايا في القناه ديالي ودعموني باللايك ديالكم وبالتعاليق. الى فيديو اخر ان شاء الله.